اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم. عامل ايه يا حبيب اخوك؟ النهارده المحاضرة ال15 من كورس بايثون ومجال الباك اند. النهارده هنتكلم عن داتا ستراكشر مهمة جدا، وهي الديكشناري او اختصارها ديكت. الديكشناري في البرمجة زي الديكشناري بتاع اللغة الإنجليزية بالظبط، بيكون عبارة عن كلمة أو كي وشرح أو مرادف للكلمة دي، زي اللي ظاهر قدامك دلوقتي إن أنت بيكون في كلمة وبالتالي بيكون فيها الشرح بتاعها. دلوقتي قدامك قاموس فيه معلومات عن شخص، النيم اسمه يوسف، والإيج 22، الكانتري أليكس، والسكيلز بتاعته لغة بايثون، داتابيز السوفت سكيلز، والإنكم بتاعه 10000. ده كده الديكشنري. بنبتدي ان احنا نحط كي ونحط الفاليو بتاعها. هيجي في ذهنك سؤال وهتيجي تقول لي طب ما احنا عندنا الليست، ما الليست داتا ستراكشر، وقلت لي ان هي مهمه وهنستخدمها كتير وان هي كويسه جدا وفيها الايتمز مرتبه والدنيا فيها جميله، انا ليه محتاج الديكشنري؟ هجاوبك على السؤال دوت، وهنعمل انا وانت مقارنه بسيطه بينهم. بس تعالى الاول نحول الصوره بتاعه القاموس اللي قدامك دي لكود، ونبتدي نشوف الديكشنري والسنتاكس بتاع الديكشنري في لغة بايثون. في البداية هعمل متغير هسميه info، بعد كده اعمل يساوي، وبعدين هعمل الكيرلي براكتس. اول حاجة ببتدي ان انا اكتب الكي. اول حاجة كانت عندنا النيم، وببتدي ان انا بعمل كولون جميل، وبكتب الفاليو او الحاجة اللي قصاد الاسم او النيم ده. حاجة اكتب هنا يوسف. طيب بعد كده انا عايز اكمل باقي البيانات، اعمل ايه؟ هحط كوما وهبتدي ان انا اكمل. هقول مثلا الايج هنا، احط كولون، وطبعا بما انه ده رقم فهكتبه عادي من غير الدبل كوتيشن. طيب بعد كده برضو هعمل كوما وهبتدي ان انا اكتب، وكان الايتم اللي بعديه كان country، وهبتدي ان انا اعمل الكولون. بعد كده هبتدي ان انا اكتب اليكس. اخر حاجة هنا هبتدي ان انا اعمل الكيو اللي هو السكيلز. وخد بالك هنا ان انا اقدر ان انا اعمل list، يعني كده معناه ان الديكشنري بيبتدي يقبل مني كل البيانات، اذا كان string، اذا كان integer، اذا كان list، اذا كان boolean. كل البيانات اقدر احطها جوه الديكشنري. طيب انا دلوقتي عملت الكي اللي هو اسمه skills، والفاليو بتاعه عبارة عن list عادي. list بقى ليست عادية جدا، وهبتدي اكتب فيها اللي انا عايزه. اكتب هنا بايثون، اكتب بعديها الداتابيز، وكاتب بعديها مثلا هنا السوفت سكيلز. كويس جدا. واخر حاجة كانت موجودة، ما نساش تعمل الكوما، وابتدي ان انا اعمل الكي الجديد اللي هو كان الانكم، وهعمل الكولون، وهبتدي ان انا احط له الرقم. كده احنا حطينا كل تقريبا انواع البيانات، حطينا string، وحطينا integer، وحطينا list، وحطينا float number، وطبعا هنقدر ان احنا نحط boolean اذا كان true او false، وكل البيانات اللي عايزينها. قبل ما نكمل وقبل ما نعمل اي حاجة، ده كده مش منظر بصراحة. طيب ان هم يكونوا كلهم كده في سطر واحد، تحس ان الموضوع معقد، هو مين فين ومين ليه وحاجات كده. احنا المفروض هنعمل ايه؟ كل اللي احنا هنعمله، تعالى انا همسح دول كده جميل، وهبتدي اول ما تيجي تعمل انت الكيرلي براكتس اعمل انتر، فبالتالي هيكون الموضوع مفتوح لك كده. هكتب البيانات بسرعة وارجع لك تاني. كتبنا البيانات كده، تحسها منظمة اكتر، وتحس ان انت شايف الكود بسهولة. عايز تضيف اي حاجة بتبتدي ان انت تنزل وتضيف الايتم هنا او تضيف الكي، وبالتالي بتحط الكولون، وبتبتدي ان انت تحط الفاليو بتاعك. مفيش اي مشكلة. طبعا هو هنا جايب لي ايرور عشان انا نسيت احط الكوما. جميل. تعالوا نشيل اخر سطر، وتعالوا عايزين نطبع الديكشنري بتاعنا. انت لو عايز تطبع الديكشنري فسهلة جدا، هتبتدي ان انت تعمل له print، وهتقول له اطبع لي الانفو، تعمل run، هتلاقيه طابع لك الديكشنري بتاعك. الكي النيم يوسف، الايج 22، الكونتري اليكس، السكيلز عندك عبارة عن ليست، وبعد كده الانكم عبارة عن 10000. انا دلوقتي عايز اطبع ايتم واحد، او عايز اطبع حاجة واحدة. انا محتاج دلوقتي السكيلز بتاعته، انا عايز اطبع السكيلز بتاعت الشخص ده. طيب انا اقدر اعمل ده ازاي؟ الليست كنا بنبتدي نعمل ده عن طريق الاندكس. الديكشنري مش بالاندكس. الديكشنري بنجيب البيانات بتاعها عن طريق الكي. طيب ازاي؟ انا دلوقتي قلت له print. طيب هاجي اقول له عندك ديكشنري اسمه info، بعد كده هعمل البراكتس، وهبتدي ان انا، هو هنا اصلا جايب لي الكيز بتاعه الديكشنري، فانا دلوقتي كنت محتاج السكيلز، هبتدي ان انا اكتب الكي اللي هو السكيلز، هبتدي ان انا اعمل run، هيجيب لي بايثون داتابيز سوفت سكيلز. هل دي الطريقه الوحيده اللي انا اجيب بيها البيانات؟ لا، انا عندي طريقه تانية. جميل. هبتدي ان انا اقول له الانفو دوت جيت،
طيب جوه الاكواز بتاعت جيت هبتدي اللي انا اقول له انا عايز الكي اللي اسمه مثلا age، فيبتدي هيجيب لي الليست هنا ورقم 22 الايج هنا. فدول الطريقتين اللي انا اقدر اجيب بيهم البيانات او ايتم واحد من جوه الديكشنري. المطلوب منك دلوقتي ان انت هتوقف، هتروح تعمل مثال بسيط جدا شبه اللي قدامك دلوقتي. في دلوقتي كتاب عندنا، الكتاب ده ليه عنوان، الكتاب ده ليه author اسم للكاتب او المؤلف ده، في عدد صفحات، في الريت بتاعه، ممكن مثلا تعمل description للكتاب دوت. فانا عايزك تروح تعمل الحاجات دي كلها، تعمل قاموس لكتاب هيكون اكتب العنوان اللي انت عايزه التايتل، واكتب الاثر، واكتب البيجز قد ايه، واعمل الريت بتاع الكتاب دوت عشان تتعود على السينتاكس بتاعت الديكشنري. وارجع لي تاني هنكمل. انا مش قلت لك ان الديكشنري بيقبل كل البيانات؟ طيب افرض دلوقتي ان انا مثلا عندي ديكشنري اسمه سكيلز، وهو عباره عن ايه؟ اللي جواه عباره عن ديكشنري. ازاي يعني؟ انا الكي بتاعي مثلا اقدر اكتب الكي بتاعي عباره عن string، واكتب name، واقدر ان انا اخلي الكي بتاعي رقم، ما عنديش اي مشكله. طيب دلوقتي انا عندي مجموعه سكيلز معينه، عايز ان انا ابتدي اكتب ايه هي السكيل دي، البروجرس بتاعي كام، واكتب شويه معلومات عن السكيلز بتاعتي. طيب انا دلوقتي عندي السكيل الاولى، جميل. طيب القيمه بتاعت او الفاليو بتاعت الكي ده ايه؟ هو عباره عن ديكشنري. واقدر كمان ان انا انظم الموضوع اكتر ويكون بالشكل ده. هاجي احط الكي بتاعت الديكشنري اللي جوه الديكشنري الاولى. دلوقتي هقول له النيم بتاع السكيل بتاعتي، وهاجي اقول له مثلا ان هي لغه بايثون. حطيت الكوما، وهبتدي ان انا مثلا عندي البروجرس، متنساش السنجل او الدبل كوتيشن، واحط الكولون، وهبتدي مثلا ان انا اقول له 100%. طيب ده كده الديكشنري اللي جوه الديكشنري. الديكشنري دي عباره عن ايه؟ عباره عن الكي اللي هو رقم واحد اللي هي اول سكيل، جميل. وبعد كده القيمه بتاعته او الفاليو بتاعته ايه؟ عباره عن ديكشنري. طيب انا عايز اكمل، ما تنساش تعمل هنا الكوما عشان تبتدي ان انت تكتب الديكشنري التانية او السكيل التانية. هبتدي ان انا اعمل رقم 2 واقول له ان هي عبارة عن ديكشنري. هقول له النيم بتاعها يكون مثلا الداتا بيز، واحط الكوما، وابتدي ان انا اقول له البروجرس، كل مرة بنسى السنجل كوتيشن، وابتدي ان انا اقول له مثلا ان هي 80%. طيب منساش برضو احط هنا الكوما، واقول له رقم 3 عندي هتكون الرقم 3 القيمة بتاعتها عبارة عن ديكشنري، وهقول له النيم، احط الكولم، وهبتدي ان انا اقول له ان هي جانجو فريم ورك مثلا، احط الكوما، وابتدي ان انا اقول له البروجرس عبارة عن مثلا 70%. يبقى انا كده اللي انا عملته ايه؟ اللي انا عملته عبارة عن ان انا عملت ديكشنري، جميل. هنا لو دوست على الكولابس، الديكشنري الكبيرة جواها ديكشنري، القيمة اللي جوه ديكشنري. اول حاجة عندي الكي الاولانية القيمة بتاعتها عبارة عن ديكشنري، حلو. طيب والمفتاح التاني او الكي التاني القيمة بتاعته عبارة عن ديكشنري، والمفتاح التالت القيمة بتاعته عبارة عن ديكشنري. طيب انا دلوقتي عايز اطبع كل ده، هبتدي اعمل برنت واقول له السكيلز بكل بساطة، فيبتدي ان هو يطبعهم لي كلهم. انا دلوقتي محتاج حاجة واحدة بس، يعني انا دلوقتي عملت برنت ومحتاج مثلا ان انا عايز اطبع الداتابيز او الايتم التانية او الكي رقم 2. هبتدي ان انا اقول له السكيلز، وهبتدي اقول له ان هي رقم 2. هيبتدي يطبعها لي هي بس، النيم داتابيز والبروجرس 80%. انا محتاج بقى البروجرس بتاع الجانجو، يبقى هخش على اعمل برنت واقول له عندك حاجة اسمها ديكشنري اسمها سكيلز، واقول له عايزك تخش على الكي رقم 3 دوت اللي فيه الجانجو وفيه البروجرس. طيب انا عايز اطبع ايه؟ انا عايز اطبع البروجرس. هبتدي افتح برضو الكيرلي براكتس، وهاجي اقول له هنا انت عندك حاجة اسمها بروجرس، انا عايزك تطبعها لي، جميل. ابتدي ان انا اعمل هنا برنت، فهيبتدي ان هو اول حاجه خالص جايب لي السكيلز كلها، تاني حاجه جايب لي الداتابيز والبروجرس بتاعها، تالت حاجه انا كنت عايز البروجرس بس بتاع الجانجو. شبه فكرة الليست، لما كان يكون عندي ليست فببتدي بقول له خش لي على الليست دي، ومثلا لو هي ليست جوه ليست فبقول له خش لي على الليست دي، خش لي على الليست اللي بعديها وهات لي الايتم الفلاني، نفس المعلومات. طيب انا عندي شوية ميثودز للديكشنري، تعالى نمسح دول. اول ميثود عندي، تعالى كده لو نطبع السكيلز دي مرة كمان، وهبتدي ان انا اول حاجة عندي هي كلير. طيب كلير بتعمل ايه؟ كلير من اسمها بتمسح الديكشنري كله. هبتدي ان انا اقول له عندك
عندك السكيلز دوت كلير، وابتدي ان انا اقول له برضو اطبع السكيلز تاني. هاجي اشغل، اول مره هيطبعهم لي كلهم، تاني مره مسحهم وعمل لي كلير. تاني حاجه عندي ابديت ان انا ابتدي احط بيانات جديده، احط كي وفاليو للديكشنري ده. طيب عشان احط بيانات جديده للديكشنري بتاعتي فانا عندي طريقتين. الطريقه الاولى ان انا ببتدي اقول له عندك ديكشنري اسمه سكيلز، جميل، وببتدي ان انا بعمل الاقواس ان انا هحط له كي معين، جميل، كي مش موجود. اقدر دلوقتي ان انا مثلا اقول له كي رقم 4. طيب كي رقم 4 دوت بيساوي ايه؟ هقول له مثلا مبدئيا بيساوي HTML، جميل. طبعا انت لو عايز ان انت تبتدي تعمل كيرلي براكتس وتحط جواه نفس اللي احنا كنا لسه عاملينه، مفيش اي مشكله. تعالى نطبع بعديها تاني السكيلز، هتلاقي ان هو جايبها لي هنا، هتلاقي رقم 4 HTML. طيب ايه الطريقه التانيه؟ طيب الطريقه التانيه هي الميثود اللي اسمها update. انا ببتدي ان انا اقول له عندك الديكشنري اللي اسمه skills، بعد كده دوت عندك حاجه اسمها update. طيب update هتاخد مني ايه؟ update هتاخد مني ديكشنري جوه الاقواس بتاعتي. فهبتدي ان انا مثلا هقول له هنا ادي الديكشنري بتاعتي، واجي مثلا عايز اضيف الفاليو او السكيل اللي هي رقم 5، وهبتدي ان انا احط له الكولون، وهبتدي اقول له ان هي مثلا JS، جميل. بعد كده هطبع، اعمل print واطبع السكيلز تاني. هبتدي ان انا الاقي هنا رقم 4 HTML و5 الاقيها JS. طيب انا كده عندي طريقتين ان انا ابتدي اضيف بيانات. الاولى ان انا ابتدي اكتب له ان انت عندك ديكشنري اسمه سكيلز، وافتح الاقواس واقول له الكي بتاعه، احط الكي هنا. تعالى نشيل ديت عشان تكون زيهم زي بعض كلهم، وابتدي اقول له بتساوي كذا، ودي تكون الفاليو. طيب تاني طريقه، انا عندي ميثود اسمها ابديت، ببتدي ان انا افتح الاقواس بتاعه الابديت واحط جوه الاقواس ديكشنري، وابتدي اقول له ان انت الكي بتاعك كذا والفاليو بتاعك كذا. عندي حاجه كمان بتقدر تجيب لي ميثود، بتقدر تجيب لي الكيز، وميثود بتجيب لي الفاليوز. يعني دلوقتي انا عملت print هنا وقلت له مثلا عندك السكيلز دي دوت حاجه اسمها كيز، واحط الاقواس بتاعتها، وابتدي ان انا اقول له هنا عندك حاجه تاني اسمها values، واطبع. هيبتدي ان هو هيجيب لي الكيز 1 2 3، والفاليوز عباره عن الديكشنري اللي عندي بايثون والبروجرس وهكذا. كده عرفت انت الديكشنري بتتكتب ازاي كسنتاكس، عرفت ان هي عباره عن كي وفاليو، عرفت ان هي ديكشنري بيقبل كل البيانات حتى لو ديكشنري جوه الديكشنري الاساسي. عرفنا ميثود شبه الكيز وشبه الفاليوز وشبه الابديت وشبه الكلير. تعال بقى نعمل مقارنه ما بين الليست وما بين الديكشنري. الليست هي قائمه مرتبه ورا بعض بالارقام، انما الديكشنري هو قاموس في جواه بيانات عباره عن مفتاح وقيمه، كي وفاليو. الكتابه احنا بنبتدي الليست بنعمل السكوير براكتس، في الديكشنري بنعمل الكيرلي براكتس. نيجي بقى عند الحاجات الاهم. الليست انا لو عايز اوصل لايتم معين، فالوصول لي بالاندكس بالرقم بتاعه، بنبدأ الاندكس من 0 1 2. الليست هي مرتبة. طيب الوصول بقى بالنسبة للديكشنري احنا عرفنا ان هو بالكي، ببتدي اكتب الكي عشان يجيب لي الفاليو او القيمة اللي انا محتاجها. طيب يبقى كده الديكشنري مش لازم ترتيب، ان هي مش معمولة بالاندكس، انا بقدر اجيب اي قيمة عن طريق الكي او المفتاح بتاعه. امتى استخدم الليست وامتى استخدم الديكشنري؟ الليست لو البيانات او الايتمز اللي عندك شبه بعض. مثال ان انت مثلا يكون عندك قائمة مشتريات من غير اسعار، او قائمة فواكه، اي حاجة تكون في الليست تكون شبه بعض. مش محتاج مثلا ان هو يكون الايتم اللي هو الحاجة هتشتريها والسعر بتاعه هكذا. كده الاحسن ان انت تستخدم ديكشنري. طيب الديكشنري بقى امتى نستخدمها؟ تستخدمها لو عندك بيانات ليها اسماء، او بيانات انت عايزة تكون منظمة اكتر، شبه مثلا اللي احنا عملناه. لو عندي بيانات شخص معين، انت دلوقتي لو عندك بيانات يوسف وبيانات احمد وبيانات منى وبيانات سارة وبيانات محمد، كل دول الاحسن ان انت تعملهم ديكشنري مش تعملهم في ليست، لان انت في الديكشنري هتبتدي تقول الاسم بتاعه والايج والكونتري والسكيلز والانكم، وهتبتدي ان انت تحط معلومات كتير جدا. طيب انما الليست انت مش هتقدر تعمل فيها دوت غير ان انت تبتدي تعمل ليست لكل حاجة، يعني ليست للاسامي وليست للايج وليست للكونتري وليست للسكيلز وهكذا، وهبتدي ان انت تعمل عليهم نستد لوب. فالاحسن ان انت في الكيس دي ان انت تستخدم الديكشنري.
كده انت عرفت ايه الديكشنري في لغة بايثون، وعرفت الفرق ما بين الليست والديكشنري، وعرفت امتى تستخدم دي وامتى تستخدم دي. لحد هنا تكون محاضرتي خلصت. استناني ان شاء الله المحاضرة اللي جاية الاسبوع اللي جاي، هنبتدي ان احنا نعمل مشروع التاسك مانجر، هنتعلم فيه وهنطبق فيه كل الاساسيات اللي احنا اتعلمناها الفترة اللي فاتت، هنتعلم فيها الكلين كود، هنبتدي نعمل شغل كويس جدا في المشروع ده. دمتم على خير، والسلام عليكم.